يا ابو عبد الله الدياني، ما شاء الله هاي زهور المرار، ما شاء الله زهور جبلية مرار ما شاء الله بكثافة. الأرض ما شاء الله صفرة صفرة. الآن بداية تزهير، تقريبا تزهير 20% و30%، لسه هذه ما زهرت ولا اللي تحتيها، التزهير بالأسفل. الدنيا مغرب ما شاء الله. هلا اخوي ابو عبد الله الدياني، الله يعطيك العافية. ما شاء الله هذا عسل المرار لسنه 2026، ما شاء الله ما شاء الله، اخضر اخضر يا ابو عبد الله، الله يبارك لك ان شاء الله وييسر امورك. هاي النحل بلش ما شاء الله يختم ويبني زواج شمعية.